i שני, כל הפלסטינים הם מחמם. חייבים לחסר אותם מעט. תוסיפו עוד מזדה"תים ונגמ"שים באזור. האזור הזה הכי מסוכן. תשגיחו טוב מאוד על האזור הזה. תוסיפו עוד מזדה"תים ונגמ"שים באזור. אני רוצה את המזלטים שיכולו בשנה של עזה יום ויממה. 24 שעות. בסדר? בסדר. وهذا اللي سلقها وهذا اللي قشرها وهذا اللي اكلها كر كر بابا انا اتسافر لحالي لا طبعا انا راح اسافر معاك يا بابا بس لنص الطريق وبعد هيك بدك تكمل لحالك انت راجل لازم تعتمد على نفسك وفي هناك ناس بدهم يقبلوك ويديروا بالهم عليك ويعطوك الدواء لما تصير كويس وتروح اه يا ماما وبدك تشوف القدس والخليل وكل فلسطين انا لحالي مش انت زلمه لازم تروح لحالك بابا خلي ماما تجي معاي يا بابا انا وماما ممنوعين من الاحتلال يا حبيبي هاي الجوال هذا يا بابا خليه معاك واحنا كل شوية راح نكلمك وانت اذا عوزت إشي كلمنا وانا يا ماما كل شوية حكلمك على الجوال واطمن عليك وايش بدك احكي لي يلا يا حبيبي مع السلامه يا اميره هذه حطيها كلامك يلا غمضنا عينيك ونا ماشي انت في حضني اسمع هذا الشاب من حد ما اجى وهو ساكت ما حكاش ولا كلمه ف... شكله غريب على المنطقه كل الناس خايفه وشكلها غريب طب ماشي ما احنا كنا خايفين وكنا شاردين انا الخوف بدين ينزع قلبي يا صاحبي أخوات هذا هل قلتها يعني عنده أجل من هنا الصواريخ هاي الدكتور بحاول إن شاء الله بنطلع بأسرع وقت من هنا احنا مطولين إن شاء الله خير إن شاء الله خير تقلقش بس أنا برضو شكله مش عاجبني إيه فكني منك عاد روح اسأله وخلصني بديش اسأله خلاص هي لازم اسأله يعني ولا اسمع أنا مش مرتاح يا راجل شباب انت من الحاره طيب من الحاره اللي هي عندنا ابو ياسر كيف حالك؟ الله يسلمك يا عمي الحمد لله شفت عمر؟ والله ما شفته لا هو ولا الدكتور وليد طب كيف تقدر تساعدني نوصل لهم؟ يا بنيتي تقلقيش عمر وشباب الحاره اكيد طلعوا وين طيب راحوا؟ لا حول ولا قوه الا بالله، الغايب حجته معايا يا بنيتي عنزلك شو يا عريس؟ عريس؟ الحرب خلت العريس عريس؟ ولا الواحد يعرف يفكر في حياته الجديدة؟ بتهون يا عمر بتعدي والله خايف ما تهون بالمرة يا أخوي السبب في حصار الناس هذه دكتور انت عملت اللي عليك حاولت تساعد قد ما تقدر بس الظروف اكبر منا كلنا احنا لازم نطلع منها بالله الله الله ان شاء الله أستهل. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا جوا يا عمر جوا يا عمر يلا يلا خبز خبز الله يرضى عليك الف مبروك يا دكتور الله يبارك مخلوق بالحلال الله يبارك فيك, فيك. فيك. بلد ولاد ان شاء الله ربنا يقيم عليكم الافراح هات خبز للشباب بلد ان شاء الله صحة وعافية صحة وعافية صحة وعافية ايش يا حبيبي نسيت؟ يلا تعشى عشان تروح اتنى. الله يرضى عليك يا رب يلا يا ثائر عبدال عندك ان شاء الله نفرح فيك يا حبيبي انا موضوعي صعب اه على اساس بده من برا البلد اه بس يلاقي واحدة تقبل فيه ليش يا اخوي قصدك ان انا عاطل يعني؟ لا بس كثير غلط طيب اسمع حضرت لك سخان مي سخنه وواحد بارده عشان بكره يومك يطلع فوق 来，三六七，怎么样？哇，好。 كريم على كريم اتصلوا على كريم حالك هده حالك كريم بخير وما فيش مش على كريم يكون صار له اشي خالي كريم بخير بس انتي قد حاسه